السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة جايلكم بفيديو جديد ويوم جديد إن شاء الله يعجبكم. هنعمل معاكم بقى ايه طريقة عمل الكرشة أو الكمنية زي ما انتوا بتقولوا، زي ما بتسموها. في ناس بتسميها كرشة وفي ناس بتسميها كمونية. هنا أنا شطفتها كويس وطلعت كل الدهون اللي منها، اتخلصت منها في الكيس اللي انتوا شايفينه كده، ملوش أي لازمة الدهون الكتيرة دي. وهبدأ بقى ايه، احط معايا حله على النار كده لغايه ما الميه تسخن معايا مش تغلي. اول ما الميه سخنت نزلت بقى بقطعه من دي، مش هغيبها في الميه، هديها تقلبتين كده وهطلعها على طول. هنا زي ما انتوا شايفين، والميه ما تحطش فيها اي مكونات خالص، بتطلع بكل سهوله. بس كانت سخنه كمان ما كنتش عارفه امسكها، فانا هعملها شويه كده بايدي وهكمل بالسكينه، لانها لو بردت مش هتعرف، لازم تتعمل وهي سخنه. تطلع معايا بكل سهوله خالص ما شاء الله. بوريكم انا بقى هكملها بالسكينه عشان ايه، اسرع كده في الوقت. برضو ما بتاخدش اي وقت خالص، بتطلع معايا بكل سهوله. هنا وركزوا كمان على الحروف اللي بتبقى في الجنب دي، بتبقى فيها حتت مش باينه، لان اهم حاجه في الكرشه النظافه فيها. اهم حاجه النظافه، تنضفت كويس وتنقعت كويس. بتبقاش ليها اي ريحه خالص، وتبقى طعمها حلو. هنا يعتبر خلصتها، كمان عدت عليها كمان كويس وكده، والحروف ما سبتش فيها اي حاجه، خليتها زي ما انتم شايفين كده فل. هبدا بقى ايه، اقلبها على ظهرها كده. في جلد بتبقى صفرة كده رقيقه، لازم تتخلصوا منها، لازم الجلده دي تتشال زي ما انتم شايفينها كده رقيقه، لانها دي اللي لو اتسابت بتخلي الكرشه بتبقى فيها ريحه زفاره ومش بتخليها تستوي اصلا، بتبقى مأستيكه كده شويه. هتخلص من الجلده اللي انتوا شايفينها دي كلها خالص، بتبقى في الظهر كده. الحته اللي هعملها كده هحطها في الميه، الميه دي لسه ما تحطش فيها اي مكونات خالص، انا لسه هعمل لها محلول النقع. اللي انتوا شايفينه الاصفر ده حتت دهن كده، انا اللي سايباها. هبدا اعمل معاكم واحده كمان، هديلها شطفه كده سريعه تحت الحنفيه، مش هطولها عشان بس اعرف ايه اتحكم فيها وانا بنضفها. بتطلع برضو بالايد زي ما انتوا شايفين. هي كانت القطعه دي كمان فيها حتت مكعكله كده، فما كنتش عارفه ايه اعملها كويس، فانا رجعت قطعتها لتلاتة ونضفتها حلو. يعني اقصد ان هي مش متساويه كده، بتطلع برضو بمنتهى السهوله. لازم هي تطلع بالميه سخنه، تتعمل على طول، ما تسيبش لما تبرد، لا لا لا. قطعتها لتلاتة وكملتها بالسكينه، وبرضو شلت الجلده اللي انا بقولكوا عليها الصفرة اللي في الظهر، لازم ما بتتسابش. والحروف اللي بقولكوا ركزوا، لان الحروف دي بتبقى فيها حتت بتبقى مش باينه كده تحت الجلد، لازم تتخلصوا منها برضو. ما سيبتش غير اللحم بس اللي في الظهر، اي جلد زياده شيلته. انا اصلا لسه ما قطعتهاش قطع صغيره، مش هقطعها لما اخلصها خالص. في قطع فيها بقى انواع تانية كده في الكرشة دي، مجرد ما انا بحطها في المية واطلعها الجلدة بتشال لوحدها زي ما انتوا شايفين. الجلدة اللي هي السودا دي بتشال كلها مرة واحدة، ما بتاخدش اي وقت ولا محتاجة سكينة اصلا. اللي هي بتبقى سايحة كده مش فيها حتت مخرمة، طلعت معايا بكل سهولة. لسه في حتة منها كمان هجربها معاكم. شفتوا طلعت بتطلع ازاي، بتتقشر بكل سهولة. دي كانت حلوة قوي يعني، عجباني. بس هي والله ما اخدت معايا اي وقت خالص يعني، نضفت بسرعة، مش عارفة عشان هي سخنة ولا عشان ايه بالظبط.
كده خلصتها كلها بقى، حطيتها في محلول، معلقتين خل، معلقتين ملح. هنا كنت بقولكوا غسلت كل حاجة انا استعملتها وعقمتها بالملح، ونضفت الحوض كويس اوي، وغسلت ايديا كويس. يعني حطيت معلقتين خل، معلقتين ملح، معلقتين دقيق، وعصرت ليمون، واديت لها كذا شطفة كده، وسبتها كده في المحلول ده يعني قيمة ساعة كده منقوعة، ساعة بالظبط. انا كنت لسه بقى اقطعها قطع صغيرة. دي الحتت اللي هي الرقيقة اللي انت شفتها في الاول، برضو نضفتها حلو. انتوا اصلا بعد المحلول ده تشموها ريحة ملهاش اي ريحة زفارة خالص. هنا المقص بقى اللي انا غسلته خلاص هرجع استعمله تاني عشان اقطعها حتت صغيرة. هنا هبدأ اقطعها قطع صغيرة، بس مش هصغرها اوي، لانها لما بتبدأ تستوي كده او اول ما نحطها على النار بتكش شوية، فمش هصغر القطعة اوي. هقطعها بقى كلها وارجع لكم تاني. هنا بعد ما قطعتها واديت لها برضو تحت المية كده غسيل كويس قوي. هنا اللي انا بقول لكم اللي في الظهر ده حتت دهن كده صغيره انا سايباها، اتنضفت كويس قوي، اتنقعت ما فيه الكفايه. هنشوف بقى ندي لها كمان شطفه كده تحت الميه، ونحطها في المصفى عشان نبدا نشوف بقى هنعمل فيها ايه. هنا بعد ما غسلتها هدي لها كمان غسله تحت الحنفيه، وابدا احطها في المصفى اللي معايا دي. طبعا هي بتتعمل بقى بكذا طريقه، كل واحد حسب ما عايز يعملها، لها كذا طريقه. يعني في ناس بتعملها كده وبتحطها في صلصه، وفي ناس بتحطها في بطاطس، وفي ناس بتعملها لوحدها كده. انا هعملها النهارده بقى مع البطاطس. هخلصها غسيل وارجع لكم تاني. جبت بقى معايا حله على النار، وهنا صفيتها كويس من الميه. هحط بقى كميه من الزيت مش كتير، ومعايا لورا وحبهان وبصل وطماطم، وهحطها بقى اديلها صدمه كده في الزيت. اديلها تقليبه بقى في الزيت كده. هحط لها بقى ملح، كمون، فلفل اسود، البهارات اللي انتوا عايزينها. ممكن تزودوا كمان بهارات لحمه. واحط لها هنا معايا بصله كبيره مبشوره ناعم، وعليها فص ثوم مفروم، ومتبلاها بفلفل وملح. وهسيبها مع البصله دي لحد ما تنزل الميه بتاعتها خالص. شفتوا لو انتم ملاحظين ان هي ايه كشت شويه. هنا نزلت السوائل بتاعتها من غير ما حطيت لها لسه اي ميه. انا هسيبها بقى لما تنشف من السوائل اللي فيها دي خالص. ومعايا حله كده حطيت فيها ميه، عشان الميه دي تغلي احط لها الميه سخنه على طول عشان ما تاخدش وقت، لانها بتغيب شويه. هنا بقول لكم انا مجهزه البطاطس اللي انا هحطها فيها، ومقطعاها وغسلاها وسايباها كده في الميه. هنا بعد ما نشفت بقى من الميه اللي فيها، نزلت عليها بالميه السخنه كده، واغطي عليها واسيبها بقى. هنا البطاطس بتاعتي حطيت لها برضو ايه بصله مبشوره، بس مش ناعم، خشنه شويه كده، برضو متبلاها بفلفل وملح، ومعاها معلقتين توم مفروم. واقلبهم كويس كده مع البطاطس. كنت بحط البهارات والملح. هبدأ بقى اجيب عصير الطماطم بتاعي او الصلصه اللي انا مجهزاها، احطها فوق البطاطس. زودتها كده قيمه كوبايه ميه. احط عليها معلقتين زيت.
هنا بدأت تغلي بقى واللون بتاع الشوربة بدأ يظهر. عايزة اقول لكم ان ملهاش اي ريحة كرش خالص، اكنك بتعملي اي يعني لحمة اي حاجة، مش لها اي ريحة خالص اللي انتوا فاهمينها دي، لانها اتغسلت كويس. شوفوا بس بقى اللون الشوربة عامل ازاي. احنا اصلا مش بنشربها، بس انا بوريكم بس اللون بتاعها. وهنا عملت رز ابيض معاها. انا كنت هطلعها احطها في الصينيه دي، فانا قلت طالما مش هندخلها فرن يبقى مش لازم صينيه، فانا ايه هنقل البطاطس دي في الحله واعملها في الحله احسن، يعني اسرع، وانا كده كده مش هدخلها الفرن. انا هعملها في الحله كده مع البطاطس. هنا بعد ما الكرشه استوت تماما، تاخد سوا كامل، تبدا تتحط مع البطاطس، والبطاطس لسه ما استوتش. هنا كنت بشوف البطاطس استوت ولا لا، عشان احنا عايزين فيها كده ايه صوص شويه، مش عايزينها ناشفه قوي. هسيبها كمان دقيقتين كده واطفي عليها بقى. يلا يا جماعة، اللي لسه مشتركش في يوميات هناء يشترك ويفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. هنا شوفوا بقول لكم احنا مش بنشرب الشوربة، بس انا حطها لكم عشان تشوفوا اللون بتاعها بس، لا سودا ولا مقطعة ولا فيها اي حاجة. وهنا الرز الابيض خلصته، وهنا الكرشة بتاعتي بقول لكم طعمها كان ما شاء الله وريحتها حلوة قوي.